جبت لكم اوسي. unboxing لهدايا وصلونا. من وين وصلوا؟ ما بنعرف بس متابعين، صح؟ ايه. متابعين. ان شاء الله يكون في كرت. wait، في بس كرت؟ لحظة. في كرت، في كرت. هدول إلك ولا إلي؟ لحظة، هدول أنا معناتها إلي وإلك. أشوف يا الشبوبية والرجولة، كيف الشبوبية والله. شوفي شوفي. رايح بالعرض. ضايع بالعرض. okay. طيب شوف شو هذا. اوه، dream princess، princess يعني انا. تفضلي. اسمي اوسي. it's you. اشوف تحية. so في هاي اول شيء، اوه هاي ليجو. ليجو. تركب. حكيت نكتة طنشتيني. شو؟ ليجو. ليجو. ليجو على المطار. عندي. so في هاي ليجو بتتركب، so cute. okay. wow، okay. يا ديزني ها؟ شو هذه؟ شو هاي؟ انه أميرة وحركات. يعني princess. wait، في كمان اوه، في ستيكرات. Your order made my oh my God. wow. oh my God، شو؟ اوه لحظة اشوف. اوه. سندريلا. سندريلا. وهي مين، شو اسمه هذا؟ هذا Prince Charming؟ ايه. والله هيك اسمه؟ هاد انت، هذا ال fake، هذا الاصلي انت. الله. لا انا الاصلي. لا هذا انت. الله يسامحك. لك هاي compliment. هذا انا، ايه. ايه هاد انت. ايش قلتي؟ هذا fake؟ هذا fake، انه انت الامير الحقيقي. thanks. okay كملي. wow والله الهدية thoughtful. ما احلاها. شو هاد؟ شمع. بيجامة سندريلا؟ cute. والله. oh my God، ليش ما في لاوسي؟ عادي بيسا. خلص انت غنية باخذ هيك. wow. wow. شكرا لانه عم تجيبوا اشياء لشيرين وعم تنبسط فيها. okay، في كمان شيء. لسه في؟ ايه. ليه ما فيك؟ تأكد في كرت؟ اتوقع في كرت. اوه اوه لحظة، هدول شخصين مختلفين ولا نفس الشخص؟ لا نفسها. نفسها؟ اي حدا عم بيتابع ال story، اذا هاي منكم please كتبوا لي. okay so هاي فناجين. اشوف. في صورنا عليهم. فنجان، يا والله كفو. اوه مكتوب انا مخطوبة من جوا. انتظر. انتظر، هم لا يحبونك. wow. oh my God. وهي شو مكتوب؟ love you، no I love you، صح؟ I love اذا you. كان، اذا مكتوب بيكونوا ابطال. 14 أوسي. 11 يوم ال proposal. اوسي and شيرين. oh wow. wow. لا شوفي الصور اللي مختارينهم كمان، كل واحدة احلى من الثانية. wow لحظة، لا هذا اللي بيطلع صور؟ ما بعرف. لا مستحيل. wait. شغلية؟ I'm scared. انا بدي اشوف. وانا بدي wait. دقيقة، شغلت ولا بتشحن؟ دقيقة. لا لا. Ain't funny how love hits you when you least it. Ain't funny how love hits you when you least expect it to. Anytime, every day. كل ما تطفشي بتحضريها. يا. Then you came along and you changed everything. Just one look into your eyes and I knew يا ما أحلاها. I was gonna spend my life with you. شيرين. سبب كمان حابكي. كثير حلوة طويلة، وقت ما الله بعث لي إياها. بس طبعا كل يوم إذا بتخليني. شيرين عمارة. شيرين عمارة، will you marry me? I promise I'm yours, always and forever. Through the good and يا better. لا هذه هدية جدا قوية. For the rest of my days, I promise I love you forever. رح احطها على ال TV في الخزانة هي تبعت حطيها بغرفتي النوم، ضل اسمع انا ايش في؟ يا ما احلاها. حطها هون الشاشة على بالخزانة. فكرة الشاشة كتير quality عالية، مو ابو كلب ابدا، يعني شيء جدا ما شاء الله. ان شاء الله تضل تشتغل. wow، okay في كمان. في skip، في skip، معقول في، معقول تروح على فيديو تاني؟ skip؟ لا لا ما في، في pause. لا. هاي pause. okay. wow، Oh my God. wow، wow. هاي من مين؟ wow، اللي باعتها شخص جدا مبدع. في صور. هاي بتعلقيها انت بشريطة. مين هدول؟ Oh my God. ايه لا، هدول لشيرو وشاهد كمان، سدرا. سدرا، هي انتي. ورامي ونارين. شو؟ ليش هاي انتي. جلال نسيوك اخوي. لا لا، اكيد في وين جلال؟ wait، اكيد اذا ما في جلال رح ازعل. اكيد في جلال. في فراشات. يا من مين هاد؟ Wow. Oh my God. Look, this is your favorite يا. picture. هاي صورتي المفضلة، هي خلفية تليفوني. هاي صورة أسامة المفضلة، حاطني خلفية تليفون. يا احلاهم، كيف عاملينهم هيك للورق، شايفة؟ ايه، It's old. صح؟ Old money شو؟ يعني شوي. لا، شوفوا. Oh wow، هدول رح اخبيهم ورح افرجيهم لاولادي بالمستقبل. Wow، ما شاء الله، thank you, thank you, thank. في كرت، في كرت، في كرت، في كرت، في كرت، ليك كرت. مبروك شيرين. بيني وبينها هالرسالة. وبيني انا كمان. وبيني. Oh wow. I love you. I love you. Oh, دمعت. This is so cute. انت شوفي، انت هديه ودمعت، انا proposal وايطاليا وسفر cute. وخاتم. يعني كنا خلصنا بهديه هيك. لا، حلوة، لا. حلوة هي كثير، كثير والله هي كثير كثير حلوة. فيها معاني. فكرة. فكرة. ايه. كثير قوية والله. من برافو. Wow، حط لكم اسم المحل هون. انا زعلت، مو زعلت انا. حط اسم انا روسي كمان. لا، مو لا، قصدي انا تحركت مشاعري. So cute. شوفي، لحظه. جلال. شوف شوف شوف. ستيف ورانا. انا عم بستنى. Adios man ستيف. أنا بس. ستيف. اه. Thank you، شكرا. شكرا كثير. Hi سناب شات، كيفكم؟ شو الاخبار؟ عم تستنوني؟ اليوم هو يوم السفر، so كنت عم اصور شيء فحطيت حمرة لون احمر. انت لابس احمر وانا لسه حي ليه؟ لا، شو هي؟ لابس اسود. شو كانت هاي الشاحنة اللي بتبرم قدام السيارة بحطوا عليها ميم؟ لابس اسود وانا لسه ما بعرف، ما انسوا. المهم داخله بالحيط لانه ما بعرف شو بدي اخذ معي، لانه السفرة كتير قصيرة، هي يوم. كمان ما بعرف اذا بدنا نمدد كم يوم، ما بعرف. داخله بالحيط كتير فما بعرف اي شيء. بس عم فكر، قلت لانه رح نطلع بعد شوي ناكل، so قلت انه اول شيء بضب ال skin care وال makeup، لانه حاطه makeup already، so ما حستخدمه لوقت السفر. So هدول بضبهم، وال skin care كمان ما لي خلق اعمل skin care اليوم، بشيل الميك اب بس. فهدول الشغلتين حضبهم، حاعملهم معكم. وكمان حشيل هاي، حنعمل ال lip combo. كتير عم تسألوني عن ال lip combo اللي عم حطه، so رح اعمله معكم. حشيل هاي، حنضب الميك اب وحنضبطهم بالشنطاية ال makeup. So حاطة بتبعية الفراشي مسكرة، حاطة هاد ما بعرف شو هو، هذا من يوم الخطبة وأسامة حطه عندي، ايلاينر. منين جابوا هاد؟ انسرق. شوفوا. Okay، so هون كله brush ومرش. Okay، هيدا حط كمان هاي هون. احلى شي عملته بحياتي انه جبت هالشنط. So هيك هاي لانه بنحطه جوا بعضه، كبيرة يعني بتتسكر هاد. Okay، شنطايتي الميك اب ما ناقصه شي، لا ناقصه كتير. هاد ما رح اخده. شو كمان؟ بس. So ال makeup كله هون. هيك ال lip combo اللي رح احطه موجود بالشنطة، يحطه هون ولا خليه معي؟ سؤال جدا حلو. خليهم هون. Okay، so ال makeup بحطهم هيك فوق بعض، شوفوا، وبسكرهم. هيك. so هي done، ما راح طلع منها شيء ولا اعمل شيء. هي على ليش صوتي رايح؟ ما بعرف، هي من المرضى، هي اخر step من المرضى، صوتي عم بيروح وبيجي. المهم، so شنطاية ال skin care شوي فيها شغلات ما لها داعي، صار لها يعني ما بعرف قد ايه ما عم استخدمها. so طلعت مثلا toner ما عم استخدمه، سيروم ما حاستخدم، واخذت سيروم للعين وهالقصص. المهم حفرجيكم شو اخذه. اخذه هاد، اخذه قطن، اخذه هدول لحتى اشيل الرؤوس السوداء تبعت الانف، وححط له وحده لأوسي، حنعمل تجارب عليه. كمان اخذه eye mask، كثير بحب ال eye mask الصبح او هيك قبل النوم هيك بحط له كمان لأوسي. كمان toner و eye mask، شو اسمه، كريم عين. كمان رح اخذ SS Beauty حتى نعمل عناية في فروة الرأس. so yeah، الشيء الوحيد اللي ماني متأكدة منه هو إذا رح نقدم ال ticket فإنه نضل extra هيك كم يوم. فإذا بهالحالة لازم أخذ معي لبس extra. اللبس، أنا موضوع اللبس لازم تخبروني عن جد وبكل مصداقية، هل هو برد برد إنه برد، ولا هل هو برد إنه في هوايات حلوة؟ أنا كنت عايشة بالسويد يا جماعة، أنا البرد عندي بيفرق عن كيف مثلا أنتم بتحسوا بالبرد. أنا البرد عندي ناقص 20، هذا برد، هذا كتير برد. بس إنه مثلا درجة الحرارة 11، 10، 15، هاي بتمرق يعني عادي. فلازم افهم موضوع الجو، ولازم اعرف شو بدي اخذ معي لبس، لازم اطلع، بس هذا حنعمله بالليل. هلا عنا ال makeup ready وال skin care ready. so هون هدول done، بس هلا عم استنى جلال لحتى نروح ناكل. و yeah، حعملكم update ات. شو كمان؟